من الاخر ومن غير فخره، اني اكثر واحد يقولوا لي كلمة نحبك يا خويا. tellement يقولوا لي كلمة نحبك يا خويا باش نعمل موسوعة مقيريس للعلاقات الاخويه. عمري 28 عام، عمري 28 عام، عندي 30 عام célibataire. اني tellement بقيت single قريب لنولي single اغا. النهار اللي باش نولي فيه en couple tellement من الفرحة باش نقصها معاها direct. اني الوحيد بالنسبة لي l'ex مش طفله، هو score متاع ماتش. حبيت الطفلة الاولى قالت لي نحبك يا خويا، حبيت الطفلة الثانية قالت لي نحبك يا خويا، حبيت الطفلة الثالثة قالت لي نحبك يا خويا. قلت يزي من البنات، الدار هي الاساس، الام والبابا هم ال base. روحت للدار قلت يما نحبك، قالت لي عايش خويا. tellement متعود البنات يقولوا لي نحبك يا خويا. الطفلة الوحيدة اللي نحكي معاها في الفيسبوك قالت لي نحبك وسكتت direct. كلمتها بالوقت قلت لها يا اخي قصت عليك ال connexion؟ قالت لي ليه عليه؟ قلت لها خاطر كلمة يا خويا ما وصلتنيش. قلت خويا يزي من الفيسبوك، خليني نتعرف على طفله بنت بلاد وبنت حومه. خرجت مع بنت حومتنا، عملت اني وياها قهوه، حسيت فما حاجة بيناتنا، كل شيء مريقل. روحت للدار سالت امي قالت لي وين كنت؟ قلت لها كنت مع رحمه. قالت لي رحمه بنت المنصف وجليله؟ قلت لها اي. قالت لي في بالك هاكي اختك من الرضاعة؟ لا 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 لا.